المتسابق التالي اسمه محمد جحيفة بن حافظ محمد جلزار، وموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. الحمد لله الذي وهبنا نعمة الوطن والحرية، والصلاة والسلام على نبي الكرامة والهداية سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أساتذة الأجلاء، زملائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقف أمامكم اليوم وكأني أقف بين وطنين: وطن ينعم بالشمس والسلام والسيادة، ووطن يتلظى تحت نيران القصف والحصار والبكاء. باكستان تنعم بالحرية، نعيش في ظلال الاستقلال، نقيم صلواتنا آمنين، نرفع رايتنا دون وجل، نتعلم، نعلم، نحلم وننجز. كل هذا ثمر تضحيات آبائنا وأجدادنا الذين كتبوا تاريخنا بالدم لا بالحبر. لكن على الجانب الآخر من الخريطة هناك وطن جريح اسمه غزة التي لا تعرف طعم النوم إلا على أسيس الطائرات، ولا ترى ضوء الفجر إلا عبر دخان الحرائق. غزة التي تشيع أبنائها كل يوم وتحمل أكفان الأمل على أكتاف الصبر. غزة لا تعيش الحرية، بل تحلم بأمان تمارس فيه العبادة بلا قصف، بتعليم بلا دمار، بطولة تلعب فيها الأيدي لا تكيد فيها الأجساد. أيها السادة، لسنا نذكر غزة من باب العاطفة فقط، بل من باب الواجب. فالحرية الحقيقة ليست أن نعيشها وحدنا، بل أن نمنحها لغيرنا، أن نضيء شموعها في قلوب إخوتنا، وأن نكون صوت من لا صوت له. يا أبناء باكستان، إن واجبنا لا ينتهي عند حدودنا، بل يمتد إلى كل أرض يظلم فيها النور، وكل قضية تغتال فيها الكرامة. فلنجعل من حريتنا شمعة تضيء طريق المظلومين، ومن أصواتنا صرخات حق تضوي في وجه الباطل. اللهم كما منحتنا حرية باكستان، فامنح غزة الفجر والسكينة والانتصار، واجعل منا صندا ونورا لإخوتنا في كل أرض يقمع فيها الحق. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.